مش هتاكل؟ اسيب ايه؟ انا عايز اكمل اكل، هات البيض، انا عايز اكل بيض. طب هات البيض اكل دول، انت هتاكلهم؟ مش انت اكلت بيض؟ وحد بياكل البيض بالمعلقة؟ مش انت اكلت يا كاظم؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه ده؟ كل ده عشان ما اكلش انا البيض؟ اوعى تشرق. طيب انت اكلت البيض كله ليه كده؟ عشان انا ما اكلهوش؟ بتلحق نفسك؟ ده خلص طبق البيض بالهنا والشفا يا حبيب قلبي. بقول لك ايه، عايزك تخلص بقى طبق البطيخ ده. يلا خش خش خش، خد حته. اه خد، يلا. اه بطيخ، يلا خد بطيخ. ادي إيه؟